هذه قبل 4000 عام كان واحد الوحش سميتو نيان. داك الوحش كان كيهجم على الشناوه، كيصفي عليهم، كياكلهم وياكل الحيوانات ديالهم. مع الوقت اكتشفوا الشناوه ان داك الوحش كيخاف من جوج الحوايج. الحاجة الاولى هو الصوت ديال المفرقعات، والحاجة الثانية هو اللون الاحمر. داكشي علاش الشناوه ولاو كيلبسوا اللون الاحمر وكيعلقوا هاد اللعيبات هادو في الباب ديالهم وكيطلقوا المفرقعات باش يخلعوا هاد الوحش هذا. هكا كيفاش الشناوه ولاو كيحتفلوا براس العام ديالهم ولا بالسنة القمريه ديالهم. هذا اكبر عيد هنا كاين في الشينوا، كل عام كيحتفلوا به. الشناوه كيكونوا مسافرين كيرجعوا يحتفلوا مع العائلات ديالهم. كيتسمى عندهم يا اما مهرجان الربيع ولا كيتسمى عندهم السنة القمريه الجديدة، يا اما كيقولوا له 春节، يا اما تيقولوا له 中国新年، 中国新年. الا بغيتو نزيد نهضر لكم اكثر على هاد السنة الجديدة ديال الشناوه وشنو كيديروا فيها وشنو ما كيديروش فيها، كتبوا لي في commentaire. يلا قيد ما ينفعك وسنة سعيدة.